السلام عليكم. إن شاء الله اليوم بدنا نحضر أسرع لحم بعجين ممكن تعملوه بدون لا عجن ولا رق. بنص ساعة بتاخدوا أطيب لحم بعجين بيكون جاهز. هلأ إن شاء الله بنروح على طريقة التحضير. نبلش بسم الله. أول شي لازم نتبل اللحمة. أنا عندي هون نص كيلو لحمة مفرومة ناعمة، لحمة كباب، لازم يكون هيك فيها شوي دهن، طبعا بتصير أطيب. عندي هون معلقة كبيرة ملح، عندي هون البهارات، معلقة صغيرة فلفل أسود ومعلقة صغيرة بهارات السبعة ونص معلقة صغيرة قرفة. عندي هون معلقتين كبار لبن، لبن زبادي أو يوغورت. عندي هون ربع كوب طحينة أو هيك شي معلقتين ثلاثة. عندي هون نص كوب دبس رمان. إذا بتحبوا كمان دبس الرمان أنا سويته بفيديو سابق، شغل إيدنا كتير طيب. نص كوب يعني شي 100 جرام. عندي هون معلقتين كبار بقسماط، صدقوني يعني بتاخدوا فرق وقت بتحطوا معاها البقسماط. البقسماط اشفي سوائل بيطلع من اللحمة بيمتصه. البقسماط هو الكعك مطحون، او اذا ما متوفر عندكم يعني هذا الجاهز، ممكن خبز يابس نطحنه، نيبسه ونطحنه كمان بصير. عندي هون 3 بصلات مفرومين ناعم، بتحبوا على محضرة الطعامة كمان بيصير او على الايد، بس بده فرم ناعم. لازم نخلطه، ندعكه كتير منيح على ايدنا. انا عندي هيك الخلطة صارت جاهزة. هلا بدي اغطيها واحطها بالبراد. قد ما عندكم وقت، ساعة ساعتين، ممكن يعني تجهزوه قبل بوقت، بالعكس بتصير طبعا احسن. هلا ان شاء الله بدنا نخبز اللحم بعجين. انا هون بدي استخدم خبز التورتيلا، صدقوني بتاخذوا نفس نتيجة العجين ويمكن احسن كمان. انا عندي هي اللحمة كمان بعد ما خليتها بالبراد هيك ساعتين ثلاثة، ممكن تجهزوها قبل بوقت كمان. يلا نبلش بسم الله. بدي اخذ الرغيف، نحط عليها لحمة ومنبدها بايدنا او بالمعلقة كمان بيصير، بس بالايد هيك اسهل. اذا بتحبوا هيك تحطوا شوية صنوبر هيك كم حبة، طبعا بصير اطيب. نضغط عليهم كمان هيك، هيك صار جاهز. انا جهزت راس اللحم بعجين وهلا ان شاء الله بدنا نشويهم. طبعا انا محمية الفرن على الحرارة 250 ومشغلة من فوق ومن تحت، وبحط الصينية على اول رف من فوق، لاني لازم تعرفوا الحرارة تلامس اللحمة اكثر، لان خبز التورتيلا تقريبا مخبوز نص خبزة وما بياخذ وقت معنا كثير، تقريبا 7 8 دقائق وبس يطلعوا ان شاء الله نفرجيكم اياهم. انا عندي هيك استوت اول صينية، اكل معي وقت 7 دقائق. شايفين؟ شوفوا قفا، شايفين مباشرة طري. رأسا بحطه بصينية، بحط عليه ورقة زبدة وبنغطيه بقماشة طبعا عشان يضل معنا طري. هاي اللحم بعجين صار عندي جاهز، شايفين ما شاء الله طلع جد ولا احلى من هيك، كتير روعة طلع. شوفوا الطراوة قديش طري، شايفين؟ شايفين ما شاء الله جد روعة. هاي الطريقة كتير سهلة، لا بدها رق ولا بدنا نعجن، كتير سهلة. شفتوا على السريع. أنا عندي هون طلع كمان 10 رغفان لحمة بعجين. أنا استخدمت التورتيلا لقطرة 25 سنتي، وأنا طبعا بفيديوهات سابقة كمان سويت اللحم بعجين، سوينا مرتين، سويت اللي بالخضرة، نحن بحلب بنقول له العين تابي، وسوينا كمان بالدبس الرمان، بس سويتهم على المقلاية. كمان طريقة كتير سهلة، واللي بحب يشوفها كمان أنا بحط لكم الطريقة بصندوق الوصف إذا الله راد. بتمنى يكون عجبكم، بتمنى طبعا إذا عجبكم ما بتنسونا تحطوا لنا لايك واشتركوا بقناتي إذا ما كنتم مشتركين، وأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم.